جدة ديالي ماشي جدة عادية، هي طبيبة صيدلانية ووزيرة الصحة كاملة. كنقول ليها جدة راسي كيضرني، كتقول لي شرب الزعتر وتهنى. الزعتر وتهنى. كرشي كتقتلني يا جدة، شرب الزعتر. ولكن يا جدة حتى انا ما شرب الزعتر. قل تشرب. جدة طحت من الدروج تهرست يدي. جدة ما شافتش فيا كاع، شرب الزعتر. جدة جبت zéro في الامتحان، وهي كتقول لي ايوا حيتاش ما كتشربش الزعتر، الا شربتي الزعتر غتجيب 20. جدة الويفي ما خدامش. جدة ما كتعطلنيش، دير الزعتر في الراوتر. واش الزعتر كيصلح الراوتر يا جدة؟ واحد المرة مشينا عند الطبيب ديال بصح، الطبيب عطاني الدواء، جدة رمات الدواء. هادشي ديال الخنز، انا عندي الزعتر. ضروري. واحد النهار جدة مرضات، كلنا جدة شربي الزعتر. جدة لا لا لا، انا غادي عند الطبيب. الخلاصة، جدة كداوي الناس بالزعتر، ولكن هي كتمشي عند الطبيب. تهلاو.